مرة ثانية أعزائنا المشاهدين. طبعا اليوم حلقتنا عن شائعات غذائية نكشفها لكم ونبين حقيقتها، وهل هي فعلا شائعة أم هي حقيقة. عشان ما يداهمنا الوقت راح ننتقل إلى الشائعة الرابعة. اليوم راح نتكلم عن أثناء اتباع الرجيم أو أي نظام غذائي لإنقاص الوزن لا ينصح برفع الأوزان اللي هي الأثقال. أنا يا جماعة أنا ما أدري، أنا هذه أكثر شيء بتشبي بالعالم. لازم الواحد يعرف أن رياضة كمال الأجسام أو رفع الأوزان هي من أفضل الرياضات اللي موجودة في العالم بلا منازع. يعني لا تحرشون بالرياضة، جد ما أرضى عليها. يعني ما أبي الواحد يصير نفس أرنولد شوارزنيغر بطل كمال أجسام، لكن لما أتكلم عن رياضة كمال أجسام يا جماعة هي رياضة وتعتبر سلاح ذو حدين، إيجابية وأيضا سلبية. ليش سلبية؟ إحنا اللي خليناها سلبية، لكن هي من أفضل الرياضات لبناء العضل ولشد الجسم ولحرق السعرات الحرارية. أنتم تدرون شنو آخر دراسات تقول عن هذه الرياضة؟ شيئين أساسيين. أول شيء إنها تحرق سعرات حرارية أكثر وايد من الرياضات الهوائية، المشي والجري والسباحة والسويد، وايد تحرق أكثر منهم. الأمر الثاني إن الواحد يظل يحرق سعرات حرارية حتى بعد الانتهاء من التمرين. يعني الواحد خلص تمرين راح بيته يظل يحرق نفس ما هو قاعد يتمرن، العضلة حارة والدم ما زال ينضخ في الجسم بشكل قوي. والأمر الثالث أيضا الأمر المميز أنها تساعد على سد الشهية، هذه آخر الدراسات، وخاصة إذا كان يتبعها تمارين هوائية اللي هي المشي والجري والسباحة. لكن الحلو بهذه، يعني الحلو في رياضة كمال الأجسام أن الدهون عندنا تنقسم قسمين، دهون خارجية ودهون داخلية. الدهون الخارجية هي الدهون اللي احنا نشوفها، الدهون الداخلية اللي لاصقة بالعضلة. هذه الدهون ما تروح إلا إذا بنينا العضلة ووسعناها وكبرناها فتمددت هذه الدهون حتى تتفتت. هاي الدهون الداخلية يسمونها بالإنجليزي الفيسرال فات، ما تروح إلا إذا تمت. فأنا أنصح يا جماعة، أنصح وايد مهمة أن يتم تدريس هذه الرياضة في حصص التربية البدنية عشان ما تنقلب ضدنا هذه الرياضة وتصير مضرة من اللي قاعد نشوفه، من أخذ المكملات من غير استشارة، أخذ الهرمونات من غير استشارة. لازم الواحد يصير عنده التكنيك التمرين. شوفهم بالنادي كل يوم واحد طايح عليه البار أو الوزن طالع على راسه أو مسبب له مشكلة. هذه أمور نشوفها. فيا جماعة لازم الواحد يتعلم شو يتمرن ولازم يستفيد منها بشكل كبير. ولعبوا رياضة الأوزان حتى لو وزن خفيف حتى ينزل الوزن بشكل أسرع وأفضل. ننتقل للرياضة أو للإشاعة الخامسة. هذه طبعا وايد جاتني أكثر من 20 مرة خلال اليومين اللي طافوا. شرب الماء أو السوائل أثناء الوجبة يتسبب في ظهور الكرشة. يعني أنا ما أدري يعني من وين جات هاي المعلومة، لكن هذه تعتبر من، إحنا لازم أول شيء إن نفرق ما بين صنفين من الناس. الصنف الأول هو الصنف اللي فيه مشاكل بالجهاز الهضمي، نفس قولون، نفس اضطرابات هضمية، نفس تقرحات، نفس أي مشاكل في الجهاز الهضمي الحارج. والصنف الثاني الشخص الطبيعي اللي ما في شيء. الشخص الطبيعي يفضل، وهناك دراسات أكدت على أن شرب الماء أثناء الوجبة يعتبر صحي ومفيد. يعني حتى حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عندما قال ثلث لطعامك وثلث لشرابك وثلث لنفسك. هذه الوجبة مالتك فيها أكل وفيها شراب وفيها مكان حق النفس وحيد نفس شوي. فالماء أو شرب الماء أثناء الوجبة له 4 فوائد أساسية في الدراسات الأخيرة. أول أمر يمزج المعادن وخاصة الكالسيوم مما يؤدي إلى عدم تكوين حصوات في الكلى. 2 يوصل المعادن والفيتامينات إلى خلايا الجسم بصورة أسرع وأفضل. الأمر الثالث يساعد في سد الشهية. والأمر الرابع يساعد على تجنب الإمساك. هاي طبعا 4 أمور أساسية. لا أي واحد يبي يطلع على بعض الكتب التي تثبت هذا الأمر وهي دراسات جديدة، أنصح أنه يروح على كتاب اسمه جين براديز نيوتريشن بوك. وهذا جين براديز نيوتريشن بوك فيه طبعا التفاصيل الحديثة لهذه الدراسة الحديثة جدا. ننتقل طبعا للإشاعة اللي بعدها، وهي إشاعة ممتعة. طبعا أستانس لما أسمعها بس لأن فيها شرح حلو ومفصل ومبسط. الخضار الورقية والفواكه والخضار عموما بشكل عام لا يمكن أن تشفي من السرطانات والأمراض. هل هذا كلام صحيح؟ طبعا أثبتت الدراسات بأجمعها
بأن الفواكه والخضار هما أفضل وسيلة للوقاية من الأمراض. احنا متفقين على هذا الأمر. لكن هل فعلا هي تؤدي إلى أن الإنسان يشفى من هذا المرض حتى السرطان؟ الله يكافينا ويكافيكم الشر. نعم، وأثبتت الدراسات هذا الأمر. وكان في حديث مع دكتور وهو عميد كلية الطب في جامعة رايس الأمريكية، وهي تعتبر من أفضل وأكبر الجامعات في العالم أكاديميا يعني. يقول أن آخر الدراسات أثبتت أن الألوان اللي موجودة في الخضار والفواكه تؤدي إلى قتل الخلايا السرطانية حتى لو تم تكوينها في الجسم ورد. وأنا الحين ببسط لكم شيء مهم. يعني هناك ألوان كثيرة بالنسبة للطعام. أول أمر كانتوا قدامكم قاعد تشوفون الصحن الأخضر. اللون الأخضر يعني كل لون بالفواكه سبحان الله له خواص خاصة فيه، ما له شغل بالثانية، وهذا طبعا من رحمة الله سبحانه ومن إعجاز الله سبحانه وتعالى فينا. اللون الأخضر يعتبر عالي جدا بالألياف، فهو مثالي جدا للتخلص من الإمساك، وأيضا ممتاز جدا لسلامة القلب والشرايين. هذا اللون الأخضر. زين، أبي أنتقل للون ثاني، اللون الأبيض. الصحن هذا شوفوا يا جماعة معي، اللون الأبيض. اللون الأبيض له خاصية عجيبة. يعني شوفوا اللون الأبيض، يعني الموزة هي صفراء بس ترى لو بطلها تصير بيضة. هذه أبيض تعتبر. الموز، الثوم، البصل، الزنجبيل، هاي كلها أبيض. لها خواص عجيبة تؤدي إلى تقليل من ارتفاع ضغط الدم المرتفع. فأي شيء أبيض على طول اعرف مباشرة ينزل ضغطك، حط حيلك فيه، هذه مهمة. زين، ننتقل للون ثالث، اللون الحمضي. يسمونه اللون الحمضي اللي هو البرتقالي والأصفر أو الأحمر، هذه الحمضيات يسمونها. اللون هذا هم له خاصية عجيبة، عالي جدا بالفيتامين سي، يجدد خلايا الجسم التالفة، يقوي المناعة بشكل عجيب، وأنصح فيه طبعا بشكل يومي. وهذا أمر طبعا. الآن نأتي إلى نقطة، يعني العلماء يعني وايد لما جابوا الفواكه كلها وقالوا احنا يا جماعة لازم ندرس الفواكه ولازم نشوف شنو أحسن الفواكه لمقاومة السرطانات والأمراض. فاحتاروا وسووا دراساتهم. اكتشفوا بعدين أن التوتيات، أنا أسميها التوتيات هي البيريز أو فصائل التوت، الستروبري، البلوبري، الرازبري، البلاكبري، كلهم ذولا التوتيات. هذول يؤدون مباشرة إلى قتل الخلايا السرطانية في الجسم، بسبب طبعا الفلافونويدز اللي هي مضادات الأكسدة والعوامل اللي تقتل يسمونها الفري راديكلز اللي هي الخلايا الحرة أو الشوارد الحرة في الجسم. هذا طبعا بالنسبة للألوان. يعني يا جماعة كل لون له خاصيته. زين، أنا طبعا لأن إشاعات وايد فبنتقل لإشاعات ما راح تنعرض لكم، بس أنا بقولها لأن ما شاء الله وايد إشاعات. النصيحة هذه شو تقول؟ شرب 4 أكواب من الماء على الريج يؤدي إلى إنقاص الوزن. طبعا هل يؤدي إلى إنقاص الوزن؟ هل هي إشاعة أم حقيقة؟ هذه حقيقة. شلون حقيقة؟ طبعا أنا ما أقول 4 أكواب، أنا أقول حتى لو كوبين كافي. هي الكلمة تقول 4 أكواب وأنا أقول كوبين. ولكن كوبين على الريج أول شيء تنشط خلايا الجسم، تشغل عملية الحرق في الجسم، تعيد النشاط. أبي أقول لكم شيء، ساعات الواحد يقوم من النوم ونايم زين، يروح يتسبح ياخذ له دوش ويطلع من البيت. هذا راح تظل ملامح النوم على وجهه على الأقل 2 3 ساعات إلى أن ياكل شيء. راح تحس بوجهه إنه مع إنه متسبح ومتضبط ومعدل شعره ومضبط وجهه وطالع، بس مبينه ملامح النوم، العيون متفخة، القمص، الكذا. في مثل أمريكي يقول showering the body from inside is way too better than showering the body from the outside. ايش معنى الكلام؟ اشرح لكم اياه. ان الواحد يستحم من الداخل افضل بكثير من استحمامه من الخارج. يعني لو الواحد يقوم من النوم وياخذ له كوبين ماي ويشربهم افضل من انه يدش الشاور وياخذ له دوش الصبح. ليش؟ انه بيقتل جميع ملامح النوم ويعطي طاقه ويعطي نشاط ويعطي صحه ويعطي حيويه ويشوف حتى انتاجه بالشغل افضل. فهذا امر مهم. الإشاعة الثانية تقول أكل السمك مع اللبن يسبب البرص. هذه طبعا من كثر ما سمعتها ومن كثر ما تعودنا عليها، وأتوقع ما في واحد الحين قاعد يسمعني مسامحة من قبل. طبعا بالكويت، ما أدري عن برا الكويت، لأن ما شاء الله تجيني إيميلات من برا الكويت أشكر الله وحياكم الله ونتشرف فيكم أصلا.
لكن الغريب بالامر ان هذه الاشاعه يعني من كثر ما هي منتشره، انا بنفسي دخلت وابي القى بحث واحد بس عشان استدل فيه، ما في. دقيت على بروفيسوراتي بامريكا قعدت اسالهم عن السالفه هذه، قالوا it doesn't exist، يعني هذه مو موجوده في العالم اصلا. فانا كنت اشك في كل المعلومات اللي يعطونا اياها، الله يخليهم لنا كبار السن. الواحده اول ما تولد اخذت تاكل قبوط، وخلت تحط حيلها بالعصيده، واخر شيء تفخت ما شاء الله 10 كيلو ب40 يوم. يا جماعه لا القبوط ينفعش بعد الولاده، ولا العصيده تنفعش بعد الولاده، ولا ينفعش ايضا انك تطبقين سالفه السمك مع اللبن، اكلوا سمك واكلوا لبن بنفس الوقت، وللامانه انا اسويها وما فيها شيء، واي شخص لازم يسويها لان ما في اي مشكله فيها نهائيا. زين. في حبوب الحين الاشاعه اللي بعدها، في حبوب مشهوره تنزل الوزن ومكوناتها طبيعيه. توت زائد رمان، هل يمكن استخدامها؟ طيب هات توت وهات رمان، ما عندي رمان، اكليهم بروحهم. هل بيسوون شيء؟ هي مكونات طبيعيه صح؟ لو حاطين توت رمان بالحبه، هل بينزلون وزن توت رمان بروحهم؟ لا طبعا، الا كانوا منقعينها بخل وشارينها بالسطح ومتفاعله مع الشمس وطالعه مركب. يا جماعه هذه كلها كيميائيات، يقول لكم مواد طبيعيه، توت رمان، زين توت رمان يا جماعه اي واحد ممكن ياخذه باي مكان، ولكن هناك امور اشد وامر قد تنعكس على صحه الشخص. طبعا اشاعات كثيره وايد وايد. رساله وصلتني سمعوها على السريع بقولها، يقولون ان الماء الدافئ على الريق يشيل الدهون من البطن، وناس تحط معاه ليمونه. نفس الشيء شاي الكمون منقع طول الليل مع ليمون. يقولون الخل والماء والدارسين يضعف، وماء الزعتر التركي المر يضعف ويحرق السكر. وشركات المعدات الطبيه باحد المجمعات تبيع شورت من قماش او قماش يسوي مساج للجسم مع كريم زي ثلاثاء، ويروحون الدوام عشان يضعفون طول اليوم لابسينه. وسالفه دهن الجسم بكريم اسيوي في فلفل وزيت وقرنفل، ويلفون بطولهم نايلون ومشد اندونيسي او مشد الرياضه السونا الحراري عشان يعرقون مع لعب الرياضه. وكمادات من شاي الزنجبيل على المناطق المراد تنحيفها. ولزقات يابانيه تنحط بقاع الريل. وتراشي يلبسونها عشان تسد الشهيه. يا جماعه يعني ماني فاهم بالضبط، يعني كل هذا اللي سمعتوه توه بس علشان ما يسوون رياضه نص ساعه ويعدون كلهم. نص ساعه رياضه فقط، مع تخفيف الاكل واختيار الامور الصحيه اللي تناسب الجسم عشان تعطي صحه ونشاط وطاقه وحيويه. يطلعوا لكم اللسته كلها هذه اللي انا توي قلتها، وفي النهايه فقط لمكسب تجاري. وخروا عنها الامور وعدلوا حياتكم الصحيه. اشاعات كثيره وما نقدر نوصل يقول حتى نصها، ولكن اوعدكم ان للحديث بقيه. والله يوفقكم ان شاء الله، وحين اترككم مع زميلي وعزيزي سالم الخضر، وبالتوفيق مع السلامه.